اهلين مازن. شو لوين رايح؟ على فحص الاسباني. ولا شو الفحص الاسباني هلا؟ صحتك ابدا. يلا بسيطة خالي، خاطركم. الله معك. هاي، أنا مازن جورابار. وأنا هيما. مازن بيكون ابن خالتي. تفضلي لوصلك، قصدي تفضلوا كلياتكم لوصلكم، سيارتي جاهزة. لا معلش، أنا لازم مر على البيت مشان أجيب دفتري. حلو، أنا بوصلك. مو محرزة، بيتي قريب. يلا سلامتك رامي، بنبقى بنحكي بعدين. شو بدنا نحكي؟ بالدروس طبعا، ليش في عنا شيء تاني نحكي فيه؟ لا. وهو كذلك. يلا مازن. ليش يلا؟ ما بدك توصل رامي على فحص الاسباني؟ ايه. تفضلوا. يلا.